الو، معانا مين يا فندم؟ معانا مين يا استاذ؟ ثالث. الو. مش مشتاق للقفا الثالث. غسلتها كويس؟ يعمل لايك، اللي ما شيرش يشير، اللي ما عملش اي حاجه يعمل اي حاجه عشان تدعموا البثات النهارده. احنا مش عارفين نطلع بقالنا يومين ثلاثه، الدنيا بايظه معانا. الو. ايوه يا فندم، اهلا وسهلا. هتيجي السفارة امتى يا بهجت؟ هاجي اعمل ايه يا فندم؟ ما تيجي هنظبطك يا بهجت، تيجي السفارة وهنروقك وكله هيبقى تمام يعني. انت ليه مصمم على السفاره؟ طب ما ممكن تقابلني في اي هوتيل، ولا لازم يكون السفاره؟ ما هو لازم السفارة يا بهجت يعني، أصل احنا عاوزين نشوفك يعني، مش اجيب نشوفك معايا علبه كتير. كندم ولا انتوا هتجيبوا كندم؟ لا احنا هنجيب الكندم. طب انتوا عارفين المقاس بتاعي؟ لا خول؟ هو انت لا عارف ما المقاس احنا بتاعي؟ احنا هنجيب لك انا الكندم هسيب لك لينا. اللون. اسمعني بقى يا حبيبي، هسيب لك لونه الكندم بس مقاسه الكندم لازم لينا بقول لك. ليكوا انتوا؟ ده انتوا مولودين ببذره يا اولاد الوسخه ومتطهرين، يعني مفيش حاجه. انتوا مولودين بخرق. طب بالله عليك، بالله عليك، انت عندك كام خرم؟ يالا مش عندك خرم من ورا وخرم من قدام؟ انا بستحلفك بالله. لا انت اللي عندك الخوف. يا دي يا خاول، يالا يا دي يا يا خاول، دي يا خول. لعن امك. ادي ده ما اعرفش، كل شويه يقول لك هتيجي السفاره امتى؟ هو خلاص امريكا كلها ما بقاش فيها حد يعني يعمل معاكم الدنيئه يا اولاد الوسخه. وادي واحد من الامارات اهو، وادي واحد من الامارات. يلا، ما هم لازم البث يتختم بيهم. ايوه يا سيدي، ايوه يا سيدي. لازم البث يتختم بيه. هو عاوز ده هو ايه بس كده؟ يتصل بس كده. في لجنه صامت، دوره صامت. ما تعرفش حاجه، ده ما جميع يعني. اللجنه اللي بيقعد يتصل ده وما بيتكلمش، او اللجنه بتاع الو يخليك تسب الميتين. دي معانا مين يا فندم؟ احنا ان شاء الله الغلبه لنا بعون الله. شكرا يا استاذ. معانا مين يا فندم؟ الو. ايوه يا فندم. ازيك يا بهجت؟ الحمد لله. الحمد لله. انت ايه الاخبار؟ السيسي عامل ايه معاك؟ والله السيسي بقول له اغسلها كويس عبال ما اجي لك انت وانتصار، عشان افشخه وهفشخ انتصار. يلا يا ولاد المتناكه، وافشخك معاهم يا ابن الواسخ. يلا بص لتعبيرات وشي يا دي يا ابن الواسخه، تعرف على طول. اتصل بمصر دولي ابن الشرموطه. اتصل مع ظباط هفق، ظباط عصر الخيار بتاع الجيش. يعني تلاقي لمؤاخذة الخيارة أطول من الضابط، مش أطول منه في لا، أطول منه طولا عادي. تلاقي يعني الخيارة كده والضابط ابن شرموطة قد كده. ولما تلاقي واحد منهم طول بعرض، أحيانا بيحصل فيها حاجة كده. طيب هكلم حضرتك. عشان صوتك مقطع وكده. معانا مين يا فندم؟ ألو؟ معانا مين يا أستاذ؟ ايوه بهجت، هتيجي السفارة بكرة ولا؟ حاضر أجي لك بكرة، حاضر، بس تغسلها تعالى كويس. السفارة. طب لحظة بس. هنغسلك كويس ماشي، يا سيدي مش مشكلة، هتموتوني هنغسلك وهتذبحوني كويس. تعالى وهتفشخوني. طب ماشي يعني، بس هل هي من المرجلة ان تعال. واحد يروح ينكح يجي 100 واحد؟ ما تيجوا بالدور، بقول لكم ايه، تعالوا لي هنا 5 5 6 6 10 لا 10. هو لازم السفارة يا بهجت، لازم تيجي السفارة تخش لنا كده وكله هيبقى تمام. طب المله بتاع السفارة تستحمل وانا بدكك؟ يعني هتستحمل وانا بتنطط عليك كده بدكك؟ يعني بنلعب مصارعة، ما تفهمش. مش هتعرف، احنا هنبقى جاهزين، كله هيبقى تمام. انت هتبقى جاهز ازاي؟ اشرح للناس، قول هتبقى جاهز ازاي. يلا قول لي، هتشرح للناس هتبقى جاهز ازاي. ما الموضوع ان احنا في السفارة لما تيجي ونيكك. انت هتعرف يعني، هتعرف بجد والله العظيم. هنعرف طبعا، هنعرف والله طبعا. طب ما هو اللي على السفارة بقول. طب ماشي يا ابن الوسخه، ما هو اللي ينيك حد في السفاره ما تيجي تكوني هنا يعني، ولازم ولا النيكه لازم تكون في هنعرفك السفاره؟ يعني ايه حد ينيك التاني، هتعرف. طب ما تيجي هنا يا كس امك. ما هي هل هي من الرجوله يا اولاد المتناكه واحد يروح ل 100 ولا 150 شغالين في السفاره، ولا 10 يجوا لواحد مثلا؟ يا ابن المتناكه، يا ابن الداعره، يا ابن العاهره، يلعن كس امك على كس ام سفيرك يا ابن المتناكه. اهو ابن زنا محارم زيك يلعن فوكس، يلعن كس امك. كانت بطن زفره يا اولاد المتناكه. ما احنا عشان قلنا لكم
الموجه دي موجه القصاص يا كلاب يا اولاد الوسخ، موجه القصاص يا اولاد المتناكه. مش موضوع جيش وشرطه وقضاء، كله خارجيه، كله هيتولع فيها يا اولاد الوسخ، كلكم يا متناكين. معانا مين يا فندم؟ الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا اخي ما تعصب مع الحيوان ده، هذا ناكوه في السفاره ديجا هو. انا مصمم كل يوم لازم اتصل هتيجي السفاره امتى. حايك. طب انا اعمل له ايه يا جدعان؟ هو ناكو السيسي في السفاره عشان هاك. لا السيسي ملوش، لا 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 ما ملوش، لا السيسي ملوش، السيسي بيتناكوا كمان. طب السيسي لو السيسي ليه في الموضوع ده كنا نقول ماشي، انما ملوش يا جدعان، يعني حرام هنظلمه، هنظلمه. والله العظيم من قبل ما يخش ابتدائي وهو بيتناكى يا جدعان.